Vallée de Torso. تيزاراين. تيزاراين. عين شبي. عين شبي. Donc هنايا لحقنا المدخل تاع هابورت، يعني معناتها ثبورت الباب. سلام، اهلا اهلا. Donc هنايا لحقنا المكان هذايا اللي يقولوا له عين شبي، كما قالنا عبد النور le guide local تاع تمنراست، قالنا باللي عين شبي والجبل هذايا سمي باسم شخص اللي كان يعني خدا هذا المكان. وعين شبي هذايا لداخل راح نلقاو كاين l'eau gazeuse، يعني ماء غازيه، voilà ماء غازيه naturelle يعني طبيعيه. ندخلوا لداخل ونشوفوا. اهلا. Bien sûr حنعمر القرعه ب l'eau gazeuse. او هنا شوفوا راهم دايرين كراسه des tables باش يقعدوا هنايا يشربوا اتاي في pleine nature. Donc هنايا لازم الدخله، لازم نحو bien sûr حاشاكم الصبابط. شوفوا la décoration، ندخلوا بسم الله. بسم الله بسم الله. هذه قال لك اليوم مسكر. ها؟ مسكرة هذه. هذا هو المنفيش يعني. هذا المنبع. من المنبع. شوف. انت ويا انت ضيق بطلسي. وين هو؟ ايوه. ناوي السيدي بطلسي صورت ناتالينا كارتين ويتيسي. ايوه. باش هو يهضر ما فهمتش. بالتركية. ايه صح. خلاص؟ خلاص. صح بنينة. ماشي. ما تشبعش. قولي والله. ما تشبعش ماشي صح. من كيما راكم تشوفوا هذه هي العين اللي يقدر اي واحد يجي يشرب منها، واللي شفناها يعني المنبع كما نقولوا، دايرين لها une fenêtre archéologique باش الناس تشوفوا يعني كيفاش يخرج من جوف الارض. ومن بعد يجوا داروا لها لهنايا يعني مشاوها ساقيه كما نقولوا باش اي واحد اللي يجي. صدقوني الماء تاعها بزاف بنين خفيف وجاي يعني gazeuse، بصح ماهوش هذاك كيما الفيشي، بصح ماهوش fort. صدقوني والله غير شربت حتى يعني ما قدرتش نشبع، راني غير نزيد نشرب منه.